السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيت اليوم نشارك معكم هاد المقله، هاد la planche ديال الضوء اللي زوينة متعددة الاستعمالات، ومتاكده غادي تنفعكم وغادي تفيدكم بزاف. انا خديت الحجم الكبير، خديت فيها 90 على 23 سنتيم. كيف ما كتشوفوا كاين فيها الحجم المتوسط والحجم الصغير. المهم بقاو معايا في الفيديو وتشوفوني فاش غادي نستعملها. المهم ها هي كتجي مع هاد plaquette بحال ما هكايا، وكتجي مع هذا الترموس ديالها. هذا هو الترموس ديال ديك الضو، ال branchement ديال الضو ديالها. صافي هادشي اللي كيجي معاها كنحيدها. المهم انا نهار غنطيب فيها راه غندير معكم واحد الفيديو خاص وغنطيب فيها وغنشاركها معاكم. نحيد عليها هادشي، عرفتوا شحال وانا كنتسنى فيها. المهم لقيت واحد la marque وحده اخرى ما بغيتش ناخذها حيت ما فيهاش هاد ال inox، هاد التحتاني ديالها هذا ما لقيتوش فيها. المهم ها هي ندورها فيها، هي كتجي على هذا الشكل بحال ما هكايا ما كتشوفوا. فيها واحد الثقبه هنايا كيدار فيها هاد بحال البانيو كيجمع ليدام، شي حاجة بحال دابا شوينا فيها ولا شي حاجة ديال ليدام كتجمع في هاد البانيو هذا هنايا كتجي هكا. وعاد هاد الطرموس ديالها فيها درجه الحرارة من 1 حتى 5، من 1 حتى 5. كيتخشى هنايا في واحد الناب ديالها هذه اللي كدير بها الحرارة فهمتوا، راه كتركب هنايا ال prise هنا، هذه راه كتحيد وكتعاود تركب. البلاصة ديال فين كدار فيها كيهبط فيها اليدام، راه جاية بحال ما هكايا كيهبط اليدام كامل هنايا، كتجي على هذا الشكل، كتجي بحال ما هكايا. ايوا ان شاء الله الرحمن الرحيم ملي غندير فيها شي حاجة راه غادي نشاركها معكم. غنشارك معكم الحرشه والمسمان والبطبوط كيفاش كيجي فيها، قالوا لي كيدار فيها حتى البغرير. المهم انا كلشي هادشي غنخدمو فيه ونشارك معكم في واحد الفيديو خاص. وجيت اليوم نجرب معكم هاد المقله الكهربائية. المهم راني عجنت شوية تاع المسمن، غندير شوية تاع المسمن بالشحمه. هنا الدقيق، هنا الطريقة ديال المسمن راه معروفة. درت غير جبانيه ديال الفينو على 2 زلايف ونص ديال الفورص مع شوية الملحة وشوية واحد الطريقة ديال الخميره. هادشي اللي درت فيه لا اكثر ولا اقل. صافي هاي العجينة عجنتها وخليتها ترتاح، درت البلاستيك درت فيها شوية تاع الماء وخليتها ترتاح فيها. المهم بالنسبة للمسمن جيت فيه البصله الخضاريه، وحتى جيت هنايا واحد 2 فلفلات، وحده خضراء وحده حمراء، شوية القرعة courgette حكيتها هكا طويلة، وخزوتها وحكيتو طويل. وطبيعه الحال غنحتاج الشحمه، يعني واحد الكمية ديال الشحمه. هنا راه شوية الشحمه مع طحنت هادشي كامل في ال hachoir، كل حاجة طحنتها بوحدها. الشحمه، وفي التوابل غنحتاج شوية البزار، شوية التحميره، شوية تاع الخرقوم، شوية تاع السكينجبير، شوية الخرقوم معلم، والكمون راه تقاد ليا اللي غادا نجيبو، ونحتاج المليحه وشوية تاع الهريسه. المهم هادشي غنحطو في البوطه يطيب. اساسي هو نوريكم المقله، يعني الميزات اللي فيها. سميها شي سميه، شنو هي؟ عطيها شي سميه. سوبر حادقه. هانتوما كيف ما كتشوفوا المسمن راه ما دلكتو ما حتى شي حاجة. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي. انا راه غير عجنتو ديتو جبتو ودرتو في الميكا وكيجي مدلوك حسن، ما بقاو دلك يا ما دلك، دلك يا ما دلك. هما كيف ما كتشوفوا كندير في يدي شوية تاع الزيت وكنقج العجينة بحال ما هكايا باش نخرج هاد الكويرات هادو. المهم هاي الحشوه ديالنا طابت. درت لبنتي واحد 3 المسمنات بلا هريسه، وهنا زدت شوية تاع الهريسه الحارة. وهنايا عندي الزيت، هاد الزيت احمر زدت فيه تحميره باش يولي ليا اللون ديال هاد المسمن احمر. زدت فيه غير معلقه كبيرة ديال التحميره صافي. وغادا هو باش غادا نسمن، ما نديرش بزاف ديال الزيت صافي. انا غادا نسمن، يعني راكم عارفين التسمين عادي. غندير ملويات، غنشوف لا جاوني ملويات صغار غندير ملويات، وغادا ندير مسمن مربع وغنجربو في سوبر الحادقه المقله العجيبة. غنجربو فيها وغادا نشوف كيفاش غادي يجيني وغنشارككم معكم في الطياب ديالها. المهم هذه ها هي درتها ملويه صافي. وغادي نحط الحشوه هي انا كيعجبني يكون عامر المسمن، نديروش بزاف باش ما طرطقش لينا ملي نكونوا كنطيبوا فيه. انا ما كنديرش مسمنه في قلب مسمنه، راه كندير كلها وحده بوحدها. غنوريكم الطريقة باش ما تخرجش لكم الحشوه. المهم ها هي درت هكايا صافي. غندير بحال ما هكا وغنحطها، غندير لها بحال الملوي عادي ما كتشوفوا. ها هي صافي بحال الملوي عادي. غادي نجمعها. هي ملويه معمره بالشحمه. انا غنشارك معكم دابا المربعه كيفاش كندير لها. كما شفتوا راه مسمن طايع بزاف، حيت خليته خدا راحته ملي كندير ديك البلاستيكه، خليته خدا راحته. انا راه كنعجنو عاد كنطيب الحشوه، حتى كنعجنو كنخليه يترخف، عاد كنطيب الحشوه وكنخليها تبرد على خاطر عاد كنبدا. المهم هذه المسمنه هذه مربع، انا غندير فيها حتى هي الحشوه. ما كنديرش انا قلت لكم مسمنه في قلب مسمنه، راه كندير كل وحده بوحدها. نوريكم الطريقة، ما نلحقش الجناب بزاف. المهم انا راه كنسدها بحال ما هكايا عادية بحال المسمنه، ما كتثقب ما والو، غير هي فهادي كنسد بحال ما هكايا وكنقلب المسمنه بحال ما هكايا وكندير لها هكا صافي، كندير لها بحال ما هكا. هادي كونوا متاكدين ما غاديش تجي خاوية من الوسط، باش ملي كنقرصوها ما كتتقب ما والو صافي، وكنحط على جنب. وهذا هو المسمن ديالي من بعد ما كملته، ها هو سمنته كامل. دابا غندوز للماكينه لهاد l'appareil، كنركب لها هادي ديالها. دابا راها طافية، ملي غتشوفوا داك السهم، هذاك السهم ها هو شعل، يعني راها شاعله. غنمشي نديرها انا في النمرة 4، داك السهم غيكون في النمرة 4. جربها ادريس. المهم هاد السهم ها هو جا في النمرة 4، لان لقيت بزاف الناس كيخدموا بها في 4. دابا غنتسناها تسخن، صافي غنرش بشوية تاع الزيت. انا غنوريكم ما غتسمعوش تنشين بودنيكم، يعني كتسخن، وملي كتسخن هي ملي كتسخن بزاف كاع كطفى واحد المدة بما بردات، بحال برسه البانيني. هي البانيني حتى هي كتسخن، ملي كتسخن بزاف كطفى. الرشه الاولى ديال الزيت غير شوية ماشي بزاف، هي راه بحال شكل المقله الطيفه، راه ما كتلصق ما والو. بسم الله، انا غنقرص غتشوفوا شحال غادا تهز. كما انا نقرص غير الاولى وغنورميها معاكم في المقله. كيف ما كتشوفوا هانتوما بحال الشاشة ديال المقله العادية. شحال كدير فيها ماما هنايا؟ ديروا فيها 5، انا غنكملها غنوريكم 5. وراه كيف ما قلت لكم المسمن راه ما كيتثقب ما والو، ما كتجي فيه حتى شي ثقبه. هانتوما بالطريقة اللي قلت لكم راه ما كيتثقب في التقراص. انا غنوريكم هانتوما في التقراص راه مازال راه دابا البرد، داك الشحمه وداكشي كتجمد. هانتوما راه ما كيتثقب ما والو، ما كتخرج لا حشوه لا حتى شي حاجة. هانتوما ما كيتثقب ما والو. حيد الزيت ها صافي، كنبدا نطيب صافي المسمنات. راه كيتنفخ، ها هو بدا كيتنفخ، ها كيتنفخ المسمن. خاصنا نزربن. خاصنا نزربن. ايوا خصنا نبقى نقلب فيه باش ما يتحرق ما والو. المهم راه هادي اول ثاني تجربه تقريبا اللي درتها بهاد المقله. ها انتم راه منفوخه على المباشر، على المباشر، على المباشر. ها انتم راه منفوخه، ها هو كيتنفخ، ها المسمن كيتنفخ. وكيف ما شفتوا راه ما متقوب ما والو، ها ما كيتثقب ما والو. ها نقلبوا بهاد الدلابه ديال هادي، حاولوا ما توصلوش لها غير حديد، ها هو بدا كيتحمر. ها انتم راه منفوخ، ها شو ادريس، ها منفوخ تبارك الله، بدا كيتنفخ. ديالنا راه كيجي محلول، ها انتم شفتوا كيجي محلول تبارك الله. هي كطيبو كتحمرو، ها هو مسمن، ها هو حتى هو كيجي تبارك الله محلول، سخونة سخون حتى هو. ايوا تبارك الله كيجي محلول. ها هي بقى كطيب ليا هنا، واخا كطفى راه كتبقى هادي كتبقى سخونة، واخا كطفى هاد la planche، واخا كطفى راه كتبقى هادي سخونة، كتبقى سخونة. راه بحال شكل بريزات البانيني، ضروري ما كتطفى هي وكتبدا تشعل. المهم هادو هما الملاوي ديالنا كيف ما كتشوفوا، ها هما راه كيجيو محمرين وزوينين. وهذا هو المسمن المربع، حتى هو راه كيجي محلول كيف ما وريتكم. راه كل يعني الصورة الفيديو شارح نفسه، يعني مقلة لحد الساعة في المسمن ديال الشحمه والمسمن ديال العادي راها طوب. وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، والى الملتقى ان شاء الله. ندير لكم حريشات معمرين وحريشات العاديين.